السلام عليكم. واش عمرك حسيتي براسك كتهربي من حياتك بلا ما تفهمي علاش؟ كتعياي اولا كتحسي بالفراغ؟ دماغك ماشي ضدك، هو كيدافع عليك. العلم كيقول ملي كيولي الضغط بزاف، الدماغ كيدوز لوضع الهروب باش يحميك، بحال يوقف الاحساس باش ما يتكسريش من الداخل. الهروب ماشي غير سفر او عزلة، هو ملي كتبداي تخباي في النوم، في الهاتف، في الخيالات ديالك، او حتى في اللامبالاة. هاد العلامات كتعني ان دماغك راه كيستنجد وباغي يرتاح، ولكن الروح كتقول حاجة اخرى. الله تعالى كيقول: الا بذكر الله تطمئن القلوب. الطمأنينة ماشي غياب المشاكل، هي احساس ان الله معك وعمرك ما كنتي بوحدك. باش توقفي الهروب محتاجة ترجعي تدريجيا للحياة. رتبي يومك غير بخطوة صغيرة، وحاولي تصلي وتكوني قريبة من الله ولو غير جوج ركعات في آخر الليل، وتطلبي من الله أنه يفتح عليك باب السكينة، لأن الحقيقة الراحة ما كتجيش من الهروب، كتجي من اللي كتواجهي ولكن مع الله.